السلام عليكم، معكم حمزة. اليوم غادي نشوف واحد challenge تاع BSides San Francisco CTF 2017، challenge reversing اسمو Skipper. ياك عطاونا deux fichiers، Skipper 32 و Skipper 64 bits. هي زعما challenge كيف كيف، donc حنا غادي نسيو ب 32 bits، c'est plus simple. كي نشوفو زعما ال fichier زعما هو شنو هو، نلقاوه بلي c'est exécutable تاع Linux. Le problème هي زعما راه stripped، ça veut dire بلي قلعو كاع les informations تاع debugging الى اخره. Donc حنا كي par exemple غادي نكون نحلوه ب GDB، نحلوه ب GDB، غادي ما نلقاوش les fonctions. كي نديرو info functions ما نلقاوش les fonctions définies. Donc خاصنا programme لي ينجم شغل يقرا لنا les fonctions هكا. كاين donc هذا ال programme زعما خاصك شغل programme spécial pour le reverse engineering. Donc كاين des programmes كيما IDA Pro مشهور هذا. حنا غادي نشوفو programme هذا شغل ماشي جديد ولكن open source وباطل، command line based، سموه رادار 2. هذا رادار 2 بدا زعما ça fait quelques années هكا، بدا comme framework ولا comme logiciel pour le forensics، و زعما شويه بشويه قلبها تانيك reverse engineering وكاع. Donc حنا R2 c'est la commande، هي ال commande ماشي R2. نحلو زعما ال fichier. اللي مليحة في R2 تنجم زعما دير علامة استفهام ويخرج لك ال help، زعما شغل ال help. Donc حنا شنو باغي نديرو؟ باغي اناليزو le binary، ياك. Donc كيما تلقاو هنا analysis commands. Donc دير A علامة استفهام يخرجوا لك زعما les commandes لي pour analyser le binary. Donc انا على بالي بلي حنا ني باغي اناليزو زعما complet، هنا analyze all. غادي نديرو خمسة تاع les A هكا. دركا راه اناليزنا le binary. Donc شنو نجمو نديرو؟ نجمو ندركو على V، V زعما majuscule هذا، ياك. دركا من دركنا على V شغل رانا شغل في visual mode. غادي نعاودو ندركو على V، و دركا راهم يبانولنا les fonctions لي راهم زعما définies في ال binary، ياك. Donc voilà، donc عندنا ال entry point، عندنا ال main، ياك. وحنا نجمو ندركو على G باش نروحو لل main، ياك، كيما هكا. Après ندركو على V majuscule، غادي يخرج لنا واحد ال ASCII graph ASCII، ياك، ويورينا le flow تاع le programme. Donc le programme غادي هنايا c'est le début هنايا، ياك. واش راه يدير؟ راه يعيط واحد ال fonction هنايا، on sait pas زعما qu'est-ce que c'est هذا اللي يسموه، بصح المهم يعيط له. Après يقول لك ال computer name كذا. من بعد هنا على حسب شوف راه يصرا شغل string compare. String compare ça veut dire غادي يقارن واحد ال string. Donc هذا راه محطوط فوق stack. Donc غادي يقارن واحد ال variable يقارنها ب hack source هذا ال string هذا. Donc apparemment هاد ال fonction هادي غادي شغل يجبد ال computer name، ياك. غادي donc نروحو. نيكزيكوتو ال programme غادي يقول لك computer name Kali، parce que le nom تاع الكمبيوتر هذا اسمه كالي. راه يقول لي sorry، your computer name Kali is not correct. Donc هذا ال fonction هذا راه sûrement راه يعيط شغل يجبد ال computer name. Donc حنا شا خصنا نديرو؟ Donc حنا نجمو soit نبدلو ال computer name ياك، soit نباتشو ال programme هذا، نباتشوه باش هنا toujours ينقز لهذا ال memory هذا، l'adresse هذا. Donc كاين زعما عدة طرق باش pour résoudre ce problème هذا. Donc après ال computer name غادي من بعد يحوس على ال OS version ياك، يجبد ال OS version من هذا ال fonction و après يكومباريها بهاد le string هذا ياك. Donc حنا تاني خصنا هنايا نباتشوها ياك، نباتشوها و après شي يصرا بعدا يجبد شغل هنا زعما هذا كي يشد ال fonction هذا يجبد le nom تاع le CPU. كي يكون عندك Intel غادي يقول لك بلي عندك Intel ياك. ايوا هنا يكومباريها ب AMD is better. Donc هادي sûrement كاش زعما CPU يسموه AMD is better ياك. Donc هادي راهي باينة بلي خصنا نديرو كاش حاجة ولا هكا باش نبايباسو هذا ال check هذا. و à la fin غادي يقول call هاد، يعيط واحد هاد ال fonction هذا ياك، وهنايا غادي صاي غادي ال programme يكمل هنايا ياك. تبغي نشوفو زعما زعما ال fonction هذا شراه يدير. ندركو على v donc print سمو print A63 ياك، v نروحو print A63 كيما هكا، نقولو go. Donc هذا هو ال fonction هذا، نقعدو نشوفو كيما هكا على حساب. شوفو راه تشوف تخربيش كيما هكا سما راه شغل obfuscated، راه obfuscated ياك. Donc حنا شنو نجمو نديرو؟ نجمو تانيك نحلو ال programme في GDB ياك، نحلوها نحطو breakpoint في ال main ياك، وكي نحطو ال breakpoint في ال main نقزو لل print flag ياك. Donc نحلوها في GDB كيما هكا، skip voilà، نحطو breakpoint عند ال main ياك. Après نجبدو l'adresse تاع ال flag هذا ونقولو له run ياك. غادي دروكا حبسنا عند ال main، وبعد نجمو نقولو له jump، نقولو له هاد l'adresse تاع print flag روح لها كيما هكا، راه افيشينا ال flag. Donc رانا سكيبينا كيما نقولو skipper skip all those tests. Donc حنا شنو نجمو تاني كنديرو؟ نجمو تانيك نديروها هادي برادار ياك. Donc على الأقل نشوفو oops نشوفو ال help ياك. في ال help كاين debugger commands، نشوفو ال debugger commands شراهم يقولولنا. Donc نجمو نحطو هنايا breakpoints كيما راكم تشوفو، نجمو نديرو صوالح في les registres ياك. DC continue execution عندي هادو كاع نسحقوهم ياك. Donc حنا شرانا باغيين نديرو، فأنا شا قلت في راسي، قلت أنا نشوفو ال graph mode هذا، نروحو لل main، نروحو لل main كيما هكا ياك. أنا قلت هنايا غادي كون دركو هنا دركو على P، attention P، خرجنا les adresses، l'adresse وين تاع les instructions ياك. Donc انا قلت في راسي غادي عند كل comparaison هنايا، عند كل comparaison غادي يكون كاين واحد test EAX. EAX qu'est-ce que ça veut dire هادي في l'assembly. درك انت كي دير هنا string compare غادي ال résultat، كاين واحد ال résultat تاع compare غادي يحطها لك في EAX، و EAX كي يكون zéro ça veut dire le jump هذا غادي يكون true، غادي يسمى غادي يكون true. Donc حنا غادي هنايا غادي نحبس، غادي نحطو breakpoint في هاد l'adresse هادي copie، و registre EAX نحط نردوه zéro ياك. كذلك غادي نديروها هنايا عند ال OS version ياك، وثاني غادي نديروها quelque part تاع AMD is better هنا تاني كي. Donc les adresses هادو نسحقوهم كيما هكا. Donc هذا هو l'adresse الأول ياك، l'adresse الزاوج نحطو هنايا، و نسينا adresse هذا كيما هكا voilà. قلنا نحطو breakpoint كيما هكا، سمحولي خاصنا نحلو le binary في debugging mode. Donc غادي نخرجو من ال programme ياك، نحلو R2 minus D pour هادي يسمى pour debugging ياك، skipper 32 كيما هكا voilà كيما هكا. غادي نرجعو نحطو le breakpoint اللي حطيناه دركا، نزيدو نحطو هاد ال breakpoint هذا ياك، نزيدو نحطو breakpoint الثالث كيما هكا. بالك ناناليزوها pour être sûr، و après شنحطو نقولو DC pour باش نشوفو نقلبو. DC رانا دروكا في le premier breakpoint هذا، غادي يكون نشوفو DR، قلنا debugging commands، كاين واحد كاين زعما les commandes spéciales pour les registres. DR نديرو علامة استفهام. Donc نجمو par exemple ندركو هنا على DR يورينا كاع les سمو les registres، les valeurs تاع les registres actuels ياك. و شنو نجمو تاني نديرو، نجمو كيما راهم ورونا هنايا DR registre est égal une valeur. Donc EAX هذا نردوه zéro كيما هكا ياك. ونعاودو ندركو على DR غادي نشوفو بلي EAX دركا راه zéro. نعاودو نقولو continue راه عند ال OS version. OS version هذا il est faux. Parce que قبيلة كتبت لك deux points شي حاجة وقيلا حاجة كيما هكا ياك. Donc نعاودو نشوفو les registres كيما هكا EAX راه deux. Donc نعاودو نشوفو EAX نحطوه نردوه zéro كيما هكا و continue. قلنا هاد ال CPU name ياك DREAX est égal 0. Voilà. ونعاودو نقولو continue. راه عطانا ال résultat تاع le flag ياك. Bon هادي كاع اللي درناها دركا manuellement نجمو تانيك نصنعو سكريبت في Python ياك. Quit نصنعو سكريبت في Python واحد ال librairie اسمه r2py. و r2py هذا شي يدير c'est شغل une interface pour une interface زعما pour زعما pour communiquer باش تهدر مع رادار ياك. Bon هاد les breakpoints نحطوهم كيما هكا كوبيوهم. هذا PC ياك. هذا شيء هذا ال OS name. هذا تلقى دايما لقى دير ال documentation راك فاهم. تحسيش واحد يسحق يخدم بالكود تاعك. Des fois même انت تنسى زعما على شي كنت كاتب راك فاهم. Bon ال documentation راهي كاينه نجم تشوفوها en ligne يوري لك كاع كيفاه شغل كيفاه تستعمل هذا ال module تاع Python هذا. Donc حنا في الحاجه الاولى اللي غنديروها نديرو open في debug mode ياك. Après شنديرو r2cmd غادي زعما اكزيكوتيو زعما radar command. Donc ناناليزو ال binary كيما هكا. Après نقولو debug continue ياك باش نقلبو ال programme. دركا في دركا غادي نديرو زعما un simple loop في ال breakpoint تاعنا. Donc for each breakpoint in breakpoint كيما هكا. اش نديرو r2cmd نحطو هاد ال breakpoint هذاك ياك. Après اش نديرو نقولو continue. Set breakpoint. و à la fin نديرو le registre هذاك EAX نحطوه ونردوه zéro ياك. و à la fin نافيشو ال résultat كيما هكا. نسوفكاردو ال programme و j'espère يكون خدام. انا راني غلطت. BP voilà كيما هكا. نشوفو bien sûr الا خدت installer r2py كيما هكا بال pip ياك. راني النتيجة درتها get flag راه عطانا ال flag. Bon j'espère عجبكم هذه الحلقة والسلام عليكم.